انت وبس انت وصوت لغيرك ما انطي، انت وبس انت وصوت لغيرك ما انطي، انت وبس انت لغيرك ما انطي، انت وبس انت. بدون زحمة، تعال شنو جاي تهوس؟ انت كب انت وصوت لغيرك ما انطي، انت كب انت وصوت لغيرك ما انطي. فهمني فهمني، انا ما اريد صوتك، هاي الهوسه على شنو؟ هذا واحد شو اسمه؟ شو اسمه؟ والله ما ادري نسيت اسمه. يعني ما تعرف اسمه جاي تهوس له؟ يا معود انا اعرفه اصلا، انتخبته 3 مرات وراح انتخبه المرة الرابعة. يعني بعد راح تنتخبه؟ اسكت يا اخوي اسكت، غير هو زعلان علي. ليش؟ انا اقول لك انتخبته باول دوره، اول دوره اجى قال لي بابا ليش هيك طيتي صوتك يقطع؟ انتخبته بالدوره اللي وراها قال لي بابا انا زعلان عليك صوتك بيوشي، بالدوره الثالثة قال لي عافية هو هذا الصوت اللي اريده. حلو، وسوالك شيء؟ طبعا رجعني قرن. وفرحان؟ اي طبعا، لو منتخب واحد غيره يجوز يرجعني قرنين، فالقرنين تعرفه احسن من القرنين اللي ما تعرفهم. وانت هذا تعرفه؟ اي طبعا اعرفه. ايش اسمه؟ يا اخي احنا ما ندور اسماء، احنا نبحث عن رجال افعال مو اسماء. وهذا عنده فعل؟ طبعا، هذا فاعل مرفوع بالضمه. وانت؟ فعل مكسور بالحسره. يا اخي ما سامع بهيج فعل بقواعد اللغة العربية. لا حبيبي، هاي قواعد اللغة الانتخابية، هاي قواعد تعتمد على المصالح الشخصية، فكل من يركض على مصلحته. يعني اذا كل من يركض على مصلحته، اي انت ليش ما تركض على مصلحتك؟ ليش مسلم امرك الواحد ضحك عليك 3 دورات انتخابية لا وتريد تنتخبه مرة رابعه؟ خلي افهمك، انت مبين عليك غبي. شوف، هذا الرجل اجاني قال لي بابا انت تريد تعيين؟ قلت له على واه. قال لي تريد بيت وسيارة ودخل ما محدود؟ قلت له على واه. قال لي بابا تريد تعيش بامن واستقرار؟ قلت له على واه. زين ما اجالك واحد قال لك اقبض من دبش؟ انا فرح مع والديك، هو هذا دبش، هسه تذكرت اسمه. خل اقول لك شغله. ايه؟ ترى هي مو كلها دبش، اكو هواي ناس زينة، بس لازم احنا نعرف شلون نختار.